توقعاتي مباراة تصفيات كأس العالم آسيا. أول شي مباراة السعودية واليابان. اليابان راح يلعب بأرضه والمباراة راح تكون نار، ولكن أتوقع تعادل 1-1. ومباراة كوريا الجنوبية وأردن، توقعاتي أنا فوز كوريا الجنوبية 2-1. ومباراة استراليا والصين، استراليا راح يلعب خارج أرضه، ولكن أتوقع فوز استراليا 3-1. ومباراة قطر، توقعاتي فوز قطر 3-0. وعندنا مباراة أندونيسيا وبحرين، أتوقع فوز بحرين 2-1. ومباراة إيران وأوزباكستان، توقعاتي أنا فوز إيران 4-0. وعندنا مباراة كوريا الشمالية والإمارات، صراحة كمان مباراة حلوة، ولكن أتوقع فوز إمارات 2-1. مباراة عراق وفلسطين، توقعاتي فوز عراق 2-0. وعندنا آخر مباراة مباراة كويت وعمان، توقعاتي تعادل 2-2. وانتو شو توقعاتكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. سلام.